تأتي بقى واقعة حادثة الأردن، الحادثة الحقيقة اللي أبكت، يعني زي ما كتب حتى الملك عبد الله والملكة رانيا، إنه قد إيه فعلا هذه الحادثة أبكت قلوبهم. آه، باختصار إنه الوقت ده من كل بيقولوا، يعني كان في زي تحذير إنه في أمطار شديدة جدا بتحصل في الوقت ده، وإنه المنطقة بتاعة البحر الميت منطقة منخفضة، وإنه للأسف الشديد بيحصل طبعا اندفاع وتراكم لكل المياه اللي بتاعت الأمطار والسيول دي بتروح بتصب في المنطقة دي. فكانت رحلة مدرسية طالعة بالأمس الخميس، والرحلة دي للأسف طبعا رحلة من المدرسة، السيول جرفت الحافلة والناس اللي كانوا بيزوروا المنطقة، وبرضو بعض الأقوال بتقال إنه كان في تلاميذ ما كانوا بره الأتوبيس أساسا يعني. فالحقيقة السيول اللي كانت بالقرب من البحر الميت تسببت في مقتل حوالي 21 دلوقتي شخص، أغلبهم أطفال أو غالبيتهم كانوا طلاب من الحافلة اللي كانت بتقل 37 طالب وسبعة من أعضاء هيئة التدريس. الفيديو ده يعني صعب جدا جدا، ده الواحد كان في المنطقة، برضو المنطقة دي معروف ان في ناس كتير بتروح يعني تشوف الشلالات اللي في المنطقة دي. فحرام ده كان بيمسك في العمود وما قدرش ان هو يمسك فيه فترة طويلة، والسيول جرفته. طيب، واضح ان احنا ما قدرناش نسمعه، لكن صعب جدا جدا، وكان الحقيقة يعني يعني الناس بتحاول تقول له طب امسك شوية، طب امسك حبة، وفي الآخر راح يعني للأسف الشديد طبعا. صعبة جدا. السلطات الأردنية منذ طبعا علمها بالحادثة دي، وبدأت طبعا عمليات إنقاذ واسعة. وكمان البحر الميت ده حدوده مع إسرائيل ومع يعني ومع الأردن واللي حصل، يعني أنا طبعا متأذية جدا من إنه بصوا اللي بيحصل للناس، يعني ربنا يرحمنا يا رب. ده قدروا ينقذوه، يعني ده الحمد لله قدروا ينقذوه. النهاردة على فكرة كان في بنت برضو بيقولوا 12 سنة لقوها لقوها صاحية وأنقذوها برضو. شايفين الدنيا بتجرف في بتتجرف الناس بشكل ازاي. طبعا قال لك اللي قدروا نجوا، اللي هم مسكوا قدروا يمسكوا مثلا في صخور، في حاجات، في اي حاجه. يعني حتى مقاومه الجمال اهي. الوضع كان صعب جدا على فكره ومأساوي. جه طبعا تم الاعلان من الجانب الاسرائيلي انه كان ارسلوا طائرات مروحيه بناء على طلب من الاردن، لانه زي ما بقول لكم البحر الميت الحدود مع اسرائيل، يعني جزء مع جزء على جزء في اسرائيل، وجزء بتاع كيلو ونص وكيلو ونص في الاردن. وبناء عليه فعلا من الناحيه برضو دي اتفاقيات دوليه على فكره، الجانب الاسرائيلي طلع طيارات، وبيقال برضو انه كان في المياه جرفت اربعه عند ناحيه الجانب الاسرائيلي، وان هم برضو طلعوهم وبيعالجوهم في مستشفيات في اسرائيل. فرق الانقاذ عثرت على 34 ناجي، واستمروا طبعا لغايه ما الدنيا النهارده هديت. يعني الكلام ده كله ده امبارح، النهارده جابوا مشاهد للدنيا الهاديه شويه، وانه البنت اللي هي 12 سنه اللي طلعوها النهارده، وانه برضو مستمرين املا في انه يلاقوا اي حد. يعني فنتمنى يعني بجد انه ربنا لو في اي حد تاني يعني يتم انقاذه. وزي ما بقول لكم الملكه رانيا طبعا كانت قالت قلوبنا انفطرت من هول الفاجعه، ندعو بالرحمه على من فقدنا، واللهم صبر اهلهم واعينهم على مصابهم، وخفف على كل مصاب، واكتب النجاه للمفقودين. البحر الميت، لان ده حصلت في منطقه البحر الميت. يعني برضو زي ما بقول لكم انه كان في تكاتف طبعا من كل الرؤساء، كله كان ارسل الحقيقه برقيات تعازي للملك عبد الله. الملك عبد الله كان المفروض يروح النهارده في زياره رسميه للبحرين، ولكنه طبعا لغى الزياره دي علشان يتابع هذه الفاجعه وهذه الحادثه. والاعداد اللي وصلوا فيه طبعا من المصابين، في اعداد مصابين حوالي حاجه و20، كان برضو قالوا ان في منهم حالات حرجة،
وبرضو النهارده كان امبارح لغايه امبارح كان اعداد 18، النهارده زادت 21 او 22 قتلوا في هذه الاحداث. يعني ده على حسب الامور الأخيرة. بنقدم لكل الأسر اللي فقدت. في بقى حكايات مأساوية، يعني في أب كان مستضيفينه في إحدى القنوات اللي في الأردن، إنه زوجته كانت توفت تقريبا من أسبوع أو شهر، حاجة زي كده مش فاكرة بالظبط، وكانت بنته في الحادثة دي راحت برضه. ففي الحقيقة يعني أمور كتير وقصص كتير طبعا مزعجة ومحزنة جدا. ربنا يا رب يعزي كل الأسر اللي فقدوا أولاد ليهم أو اللي فقدوا ذويهم في هذه الأحداث الصعبة. المسؤولية هنا بعد التحقيقات شوية بتقع على المدرسة دي مدرسة خاصة، اتقال إنها للأسف كان مفروض إن هي ما تقومش بأي رحلات في المنطقة دي، ولكن المدرسة خلفت هذه التحذيرات وخلفت المنشور اللي كان رايح من وزارة التربية والتعليم. يعني فطبعا يعني الحقيقة حاجة صعبة جدا. وبرضو طبعا باسم برنامجنا وباسم القناة بنعزي كل الأسر اللي فقدوا ذويهم في هذه الأحداث المأساوية والسيول والفيضانات الصعبة اللي كانت في الأردن منطقة البحر الميت. الجو كان صعب على فكرة في أماكن كتير جدا، يعني تم رصد إن حتى في لبنان، حتى في مصر في اسكندرية في بعض الأماكن امبارح، يعني في لبنان مثلا كان في أمطار كانت بغزارة، وكمان كانت وصلت في بعض الأماكن اللي هو بيسموه البرد، اللي هي بتبقى زي الكرات التلج كده المدورة. وتعرضت برضو مناطق كتير في لبنان للعاصفة، وكان برضو في فيديوهات أظهرت الأمطار اللي هي بتهطل بغزارة على أحد المولات في لبنان. ده برضو كان صباح الأمس الخميس في بيروت، والمية اتسربت بشكل كبير. معرفش الفيديو هنقدر نشغله ولا مش جاهز معانا، انه الفيديوهات كانت بشكل كبير جدا ودخلت احد المولات، وكان ناس كانت صورت اللحظات دي، وناس برضو صورت من الشبابيك ازاي والكرات البرد دي بتنزل. برضو واقعة تاني حصلت في تركيا، دي كانت برضو واقعة صعبة جدا، انه اتنين ابتلعتهم الارض، وكانوا يعني بصوا اهو الفيديو نشرته قنوات كتير، ده فيديو المراقبة اللي موجود في الشارع. فهم دي طبيبة وممرضة، شايفين المشهد صعب جدا جدا، لكن الحمد لله على فكرة طلعوا سالمين. اللي احنا شفناه ده كانت كاميرا المراقبة. دي دكتورة وممرضة كانوا خارجين، الدكتورة سوزي كوداي وزميلتها الممرضة أوزلام دومياز، وهم الاثنين شغالين بأحد المراكز الطبية في مدينة ديار بكر في تركيا. واضح ان هم كانوا بيتكلموا حاجة مهمة، فوقفوا لحظهم الغريب انهم وقفوا في الحتة دي ونزلت بيهم الارض هوا بيهم بشكل مفاجئ طبعا. الناس اتجمعت وحاولوا ان هم طبعا يشوفوا ايه الموضوع. كان على عمق 3 متر نزلوا، لكن بصعوبة قدروا ان هم يطلعوهم، وكانت مجرد خدوش، يعني الحمد لله طلعوا بسلام. واتعرف بعد كده ان كان في امطار برضو غزيرة في المنطقة دي، والامطار هي اللي تسببت انها تسربت تحت الرصيف، وده خلى في البناية القديمة دي اللي هي كانت ممتدة أسفل الرصيف، طبعا السقف بقي تعرض لأنه هو يهوى بهذا الشكل، وانهار الرصيف وأخذ الطبيبة وزميلتها. الجو في كل مكان زي ما بقول لكم. كان في برضو في المكسيك الإعصار ولا الإعصار برضو ضرب المكسيك برياح بلغت سرعتها 195 كيلو متر، وكان في أمطار غزيرة وهطلت على المنتجعات السياحية، وانتقل آلاف الأشخاص إلى أماكن آمنة. في أماكن كتير جدا، يعني مثلا في فرنسا يقول لك مرة واحدة في أماكن كتير قوي كان الفترة اللي فاتت دي في تحذيرات الأرصاد قالت، بس الناس ما كانتش بتبقى واخدة بالها، وكان الموضوع بيحصل بشكل فجائي، يعني الجو يبقى حلو. يعني حتى الأرصاد قالوا في الأردن إنه كان قبل الأمطار الغزيرة دي كان يومين حر، وده طبعا بيؤدي الى تغيير درجات الحراره يعني ليها دراسات كده. فالناس ما بتبقاش متخيله انه ده هيحصل. ايه يا جماعه، ده الارصاد دي مش صحيحه، ده احنا حر اهو، ايه اللي بيقولوا لنا هيبقى في امطار والكلام ده كله. فده اللي حصل في كل مكان بشكل فجائي، بشكل مفاجئ، يعني في حتت كتير قوي، وادت برضو لوفيات. المركز الوطني للاعاصير في المكسيك قال انه ولا ده احد اقوى الاعاصير اللي بتصل للمكسيك من المحيط الهادي في الاعوام القليله الماضيه، وانه يعني الكلام ده كان من يومين، وبيقال برضو انه شدته انخفضت وعدى يعني. وبس طبعا كان في مزارات سياحيه كان اخدها في طريقه يعني.
وكان برضو في الاسكندريه كانت في برضو أمطار، والأمطار دي للأسف كان في واحد توفى صعقا بالكهرباء، والشوارع غرقت زي ما انتم شايفين. والطقس في معظم أنحاء مصر شهد حالة من التقلبات، والتقلبات دي بدأت أمس واستمرت اليوم النهاردة. عامل لقى مصرعه صعقا بالكهرباء أثناء تخطيه مياه الأمطار بشارع يوسف الحكيم بمنطقة كرموز غربي الإسكندرية، وده يعتبر كده أول ضحايا موجة الطقس السيء اللي تضرب البلاد. الموجة الطقس دي ضربت اسكندرية، ضربت شهدت المدينة ارتفاع منسوب المياه وغرق بعض المحال التجارية، وكان منطقة محطة الرمل محرم بك شوارع كتير غرقت بالكامل. وكان في برضو الغربية طقس سيء ضرب محافظة الغربية أيضا، والمحافظ كان بيطالب الاستعداد لأي طارئ. وبرضه في بعض الصور وبعض الأخبار اللي يعني وثقت يعني هذا التغيير في الانخفاض. يعني الطقس انخفض درجات الحرارة، وكان في عواصف وأتربة، وبرضه كانت في صعوبة القيادة وحجب الرؤية بسبب كثافة طبعا الدست أو التراب دي كانت على الطرق الفرعية. وكان في انتشار أمني وانتشار للأكمنة برضو علشان خاطر يهدوا من سرعة السيارات عشان تأمين حياة وأرواح المواطنين. يعني بين رياح وأعاصير وأتربة، وما بين برضو كانت أمطار.